اخوان، عندنا واحد ال problème في هذا الموتور هذا. غادي نحاولوا تقولوا لنا اشنو هو المشكل، الله يرحم الوالدين. هات الموتور ما تيسكتش، ما هو غيسكت ويعقب يديماري تاني، يهود. شايف اشنو هو ال problème اللي غادي يقدر يدير لنا هذا المشكل هذا؟ هانتوما، اشنو هو ال problème اللي غيدير لنا هذا المشكل؟ من بعد فاش غادي نفيني وغادي نقول لكم اشنو هو هذا ال problème هذا. ها هو ثاني كيديماري، واخا تسد هذا الحصار هذا، ال départ ها هو سدينا ال départ، هو غادي يبقى يدير بحال هكاك، غيبقى يقلع ويسكت، يقلع ويسكت. فيه يلا باش ما كان الاخوان شي تعليقات بناءه.